Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va expliquer le cours géométrie de quelconque molécule. Cours très important. Le but du cours, c'est expliquer pourquoi quelques atomes gagnent des électrons ou bien ne perdent pas des électrons. وعلاش الاخرين كيفقدوا وما كيكتسبوش. وعلاش مثلا باغ اكزومبل الالومنيوم كيفقد ثلاثه، علاش ما يفقدش جوج وما يفقدش واحد. اذا باش نعرفوا هاد الاسباب اللي كتخلي واحد لاطوم تكتسب سول الكترون او بيان ال بيرد سول او بيان دو او بيان 3، جا هاد الدرس باش يشرح ليا هاد المسائل. وباش نفهموا هاد المسائل خصنا نبداو تو دابور بلي غاز غار. Les gaz rares. C'est quoi les gaz rares? Il existe 6 gaz rares. ولكن في المقرر عندكم 3. عندكم نيون، وعندكم هيليوم، وعندكم الارغون. نرتبوهم حنا على حسب الزيت. نبداو بالهيليوم، نيون، الارغون. وكاين الكريبتون والكزينون والرادون، ولكن هادو ما عندكمش في المقرر ديال ترون كومان سيونتيفيك. هاد الهيليوم اشنو اللي كيميز هاد لي غاز غار؟ الهيليوم الزيت ديالو ايكال 2، والنيون الزيت ديالو ايكال 10، الارغون لو نيميرو اتوميك ديالو ايكال 18. ملي كنبغيو نديرو ستركتور الكترونيك ديالهم كنديرو كا 2، هذا كنديرو ليه كا 2 ال 8، والارغون كنكتبو كا 2 ال 8 ام 8. اذا غتقول لي الوغ الا انتبهتي هنا كتلقى ان لاكوش اكسترن، يعني اخر كوش عامره حتى اللفان، يعني ماشي كي بحال الدارات كتلقى خصها شي الكترون ولا جوج باش يعمروا، عامره اللي ساتيغي. هاد لاكوش هازه الماكسيموم، هاد لاكوش الاخرانيه هازه الماكسيموم، هادو هازين الماكسيموم. دونك هاد لي غاز ال سون ستابل، ما كيتفاعلوش، ما كيديروش معادلات كيميائيه، ما كيتحولوش لي موليكيل وما كيتحولوش لي زيون. دونك ان سون ستابل، مهنيين صافي، بغاو يبقاو هكا. لاكوش ديالهم عامره حتى اللفان. وهاد لي غاز ان سون غار قلال. الوغ جميع لي زاتوم، كربون، كلور الى اكسيتيرا، جميع لي زاتوم الاخرين كيتمناو انهم يكونوا كي بحال هاد لي غاز ان سون ستابل. اذا كيحاولوا انهم يحولوا لي زيليكترون ديالهم او كيحولوا البنيه الالكترونيه ديالهم باش تكون لاكوش الاخيره عامره. نبداو بغير دو ديي باش نشرحوا لكم هذه المساله المهمه كتبتها مسبقا باش نربحوا الوقت. Au cours de transformation chimique, les éléments chimiques du numéro atomique Z inférieur ou égal 4 évoluent d'une manière à acquérir la structure électronique de l'hélium. Elles ont 2 électrons sur la couche externe. باختصار الذرات اللي عندهم نيميرو اتوميك انفيريور او ايكال 4، نعتبروا مثلا الليثيوم الزيت ديالو ايكال 3، lithium Z égale 3. Bon, Z égale 3 comme vous voyez ici. Alors, puisque déjà في هذه القاعدة حيت inférieur ou égal 4، هذا الليثيوم كيحاول يتمنى يكون بحال الهيليوم، كيحاول تكون عنده ستركتور الكترونيك كوم هيليوم. إلا انتبهتوا الليثيوم كي داير ستركتور الكترونيك ديالو K2 L1، باقي خصو باقي 7، يقدر يهز مازال 7 الالكترون. اذا هاد il souhaite de devenir comme هيليوم اللي عنده لا ستركتور الكترونيك ديالو كوم سا. بون اشنو كيدير هاد الليثيوم باش يولي بحال الهيليوم؟ كيفقد الكترون، كيتهنى منه. الا اعتبرت ان هنا عندي 2 الكترون في لاكوش الاولى ولاكوش الثانيه الكترون واحد، دونك اشنو كيدير هاد الليثيوم؟ كيفقد، حيت صعيب عليه يكتسب 7 باش يعمر هاد لاكوش ليكستيريور. دونك كيفقد هاد واحد، كيتهنى منه وكيولي عنده ستركتور الكترونيك كوم هيليوم. الا انتبهنا فان il est plus Z ديالو غتولي 2. دونك لا كونفيغوراسيون ديال il est plus elle ressemble à la configuration électronique d'hélium.
شكون اللي قاعده خاصه هو الهيدروجين. الهيدروجين معروف عنده واحد الكترون الزيت ديالو ايكال 1. اذا الهيدروجين هو اللي مستثني من هذه القاعده، حيت الهيدروجين كيفقد كيولي اش بلس. ملي كيفقد داك الالكترون اللي عنده كيمشي كتبقى غير النواه. اذا الهيدروجين ما دايزاش فيها ريغل دو دي. ريغل دو دي صالحه لي زاتوم لي انفيريور و ايكال 4، ولكن الهيدروجين ما داخلش في الحساب، حيت الهيدروجين باش يولي بحال الهيليوم نورمالمون خصو يكتسب الكترون باش يولي جوج، ولكن هو كيفقد. مزيان، هذه هي لا ريغل دو دي. اذا سي كوا اونكور ريغل دو لوكتي او ما يسمى اوكتي. راه كتسمعها في البورطابل اوكتاكور، يعني عنده 8 ديال النواه. اذا اوكتي ريغل دوكتي باختصار كي بحال هاهي ريغل دوكتي. Règle d'octet, qui est la règle d'octet? Tout simplement, au cours de transformation chimique, les éléments chimiques du numéro atomique Z كتبدا من 5 حتى ل 18، يعني الذرات اللي عندهم عدد الكترونات ما بين 5 و 18 évoluent d'une manièrement à acquérir la structure électronique ديال النيون ou bien l'argon. ديال النيون de néon ou argon. Donc, pour acquérir 8 électrons, donc voilà, pour acquérir, باش يكون عندنا 8 les électrons في la couche externe. إذا هنا غنقولوا pour qu'il porte 8 électrons dans la couche externe. C'est mieux pour qu'il porte 8 électrons sur la couche externe. يعني اشنو هنا كيعني ان الذرات اللي عندهم الزيت محصور بين 5 و 18 ما كيبغيوش يوليو بحال الهيليوم، كيبغيو يوليو بحال النيون والارغون. ناخذوا على سبيل المثال المغنيسيوم. سي بيان، المغنيسيوم الزيت ديالو ايكال 12. دونك الا بغيت ندير لا ستركتور الكترونيك ديال المغنيسيوم غادي نكتب K2 شتو موراها شنو؟ موراها L8 ها 8 زائد 2 شحال 10، موراها M 2 حيت باش يكون عندي 2 زائد 8 زائد 2 هو الزيت. اذا لاكوش الاخرانيه ما عمرهاش. اذا شنو اللي يسهل بالنسبه لهذا المغنيسيوم؟ واش يتهنى من هاد جوج الكترونات باش تولي عنده لاكوش اكستيريور 8 تولي عنده لاكوش كتشبه النيون، او بيان يكتسب 6 الكترونات باش يولي بحال الارغون. بيان سيغ 6 سي امبوسيبل، حنا كنعرفوا ان لي زيون كيكتسبوا او كيفقدوا 1 2 3. دونك اشنو كيطرا لهذا المغنيسيوم؟ كيتهنى من هاد لي دو الكترون باش يولي Mg2+. او كون il devient Mg2+, ستركتور الكترونيك ديالو كتولي كي بحال هادي وكتولي كي بحال النيون. وهذه هي ما يسمى ريغل دو لوكتي، ان جميع الذرات كتحاول تولي كوم النيون او بيان كوم لارغون. ناخذ على سبيل المثال اذا ناخذ على سبيل المثال لارغون. ناخذ شي ذره بغات تولي كي بحال لارغون. باغ اكزومبل الكلور الزيت ديالو ايكال 17. دونك لا كوش طبعا ستركتور الكترونيك ديالو غادي تكون K2 N8 ثم M7. pour 7 plus 8 17 pardon 15 plus 2 17. اذا كتولي عندي لا ستركتور الكترونيك ديال الكلور كوم سا. اذا بالنسبه ليه لا كوش الاخيره ني با ساتيري، ما عامراش. شوفوا معايا مزيان، الكلور ها النواه ها لا كوش الاولى عامره بجوج، لا كوش الثانيه عامره ب8 1 2 3 4 5 6 7 8، لا كوش الاخرى فيها 7 1 2 3 4 5 6 7. دونك اشنو اللي يسهل بالنسبه للكلور؟ واش يتهنى من هاد 7 باش تكون عنده 8 عامره في لاكوش الوسطانيه، ولا يزيد غير واحد؟ دونك هيزيد غير واحد، وبالتالي هاد الكلور الفا غاني واحد الالكترون. هو بارك عليه الواحد، ما بغات جوج ما بغات ثلاثه، غيكتسب الكترون باش تولي سي ال موان. باش ملي يولي سي ال موان يولي لو نومبر ديال الالكترون هما 18.
وكتولي الكونفيغوراسيون ستركتور الكترونيك ديالو كوم سا، يعني K2 L8 M8. وبالتالي كتولي لا ستركتور الكترونيك ديالو كوم لارغون اللي عنده Z18، وهذه هي غير دوكتير. اذا هنا واضح ومفهوم هذا الشيء اللي شرحت. طبعا هذه الذرات وهي تسعى جاهدة باش تولي كوم نيون كوم هيليوم كوم ارغون، ما غاديش معمر غادي تولي كي بحالها، حيت هاد لي زاتوم كيفقدوا ولا كيكتسبوا الكترونات، ولكن النواه ما كتبدلش. دونك الذره معمر غادي تحول باش تولي هيليوم، ومعمر غادي تحول باش تولي نيون. الكلور كيبقى كلور غير كيولي ايون، وبالتالي حيت النواه ديالو ما تبدلاتش. والليثيوم كيبقى ليثيوم، والمغنيسيوم كيبقى مغنيسيوم غير كيتحول من اتوم الى ايون. ولكن واخا كيتحول ايون بالنسبه ليهم ils sont stables مستقرين حيت اكتسبوا البنيه ديال لي غاز رare. C'est bien. J'espère ici que vous avez bien compris. On passe maintenant pour expliquer le modèle de Lewis.